السلام عليكم. Assalamu alaikum. وعليكم Sorry we're late But today. Zayn- We just came home from school and Zayn's not doing Zayn's not Duxie. doing Duxie today. Okay. He's gone. How are you? Good. Okay. أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. والإخلاص. قل هو الله قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة الكوثر. إن شانئك إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. أوكي. سورة النصر. النصر إن إذا الإنسان جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Tell me dua for sleeping. اللهم باسمك أموت وأحيا. Dua for waking up. بسم الله الحمد لله الذي أطعمنا أحيانا. Every day you are mistaking. Why? أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Dua for eating. For eating بسم الله وعلى بركة الله. Wearing the meal. بسم الله هو آخرة. Dua for after eating. After eating الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Dua for drinking milk. Drinking milk الحمد لله اللهم بارك لنا فيه وزدنا من. Tell me first kalima.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima. أشهد أن محمدا أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله محمد وحده وحده لا شريك له. وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له. لا شريك له. وأشهد أن أشهد أن وأشهد أن أشهد أن وأشهد أن أشهد أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله. ورسوله. Now start first kalima. Oh, sorry, first kalima. No. Start the qaida lesson. Wait 1 minute. Start qaida lesson. همزة فتحة با فتحة با عبا دال دبل ضمة Dal double. دال دبل فتحة ضن أبدا وقفا أبدا. Next. همزة فتحة ها فتحة أها دال دبل ضمة ضن أحدا وقفا أحد. همزة فتحة قاف فتحة قاف أخو ذال دبل فتحة ذال فتحة ذا أخذ وقفا أخو وقفا. أخذ. Next. همزة فتحة ذا Dal. ذال قصازي أذي نون فتحنا أذينا وقفا أذن. Next. همزة فتحة را فتحة را. همزة فتحة ميم فتحة أنا را فتحة را أمر وقفا أمر. Next. همزة فتحة نون ألف فتحة أنا Next. أنا با فتحة با قاف قشتخي بخي خا كسراخي قشتخي بخي لام فتحة لا بخيل وقفا بخيل. Next. با فتحة با را فتحة را برا را فتحة را برا تا دبل قصرات مرارات وقفا بررا. Next. جيم فتحة جاء عين فتحة جاء لام فتحة لا جعل وقفا جعل. Next. جيم فتحة جاء ميم فتحة ما عين فتحة جمع جيم فتحة جا. جيم فتحة جا ميم فتحة ما Join عين them. First join these two letters. فتحة Jama. جمع Now read the عين last letter.
عين فتحة جمع وقفا جمع ها Okay. فتحة سين فتحة حسا حسا Then دال فتحة حسد وقفا حسد ها فتحة شين فتحة حشا را فتحة را حشر وقفا حشر قاف فتحة شين قشاشي قشي يا فتحة يا خشية وقفا قشي قاف فتحة لام فتحة لا قال قاف فتحة قلق وقفا قلق قا خاتم لام كسرالي قولي hmm, قاف فتحة قلق وقفا قولي خلق قلق ذا فتحة ذا قاف فتحة ذق را فتحة را ذكر وقفا ذكر very good. Next. را فتحة را فا فتحة فا رفع عين فتحة رفع وقفا رفع را فتحة را فا It's فتحة not فا fa. Fa have one dot. There are two dots. أو What's this? Qaf. قاف فتحة قاف Qaf fatha qaf. Why? Qaf fatha. قا Join them. قرأ Raqa. رق Then با فتحة با رق با و last letter. Look at the last letter. ج What's this? يا No. Yeah, have two fatha, two dots, but it's down. There are two dots, but that one upon the letter. What's this? صاد Swad have dot. Have you see the dot on the swad? No. Then what's this? قا Hmm? قا Cough is this. Five shape is like this. And look at this one. What's this? Why are you not focusing there whenever I'm teaching you? This one I forgot. Ta. تا Hmm. double كسرة Make a sound. رفع Oh, I say you, this is no fa. This cough. قاف Make sound. رقى رقبة وقفا Raqaba. Why? Who will read this one? تا double كسرة رقتات Raqabatin. ورقبة وقفا رباق Raqabah. رقبة Ra fatha ra. را فتحة را Qaf fatha qa. قاف فتحة قاف Raqa. رقا Ba fatha ba. با فتحة با Raqaba.
رقبة تا دبل كسرة بعد كسرة رقبة رقبة وقفا وقفا رقبة رقبة را فتحة را را فتحة را قاف فتحة قا قاف فتحة قا رقا رقا با فتحة با با فتحة با رقبة رقبة تا دبل كسرة بعد كسرة رقبة رقبة وقفا وقفا رقبة رقبة را فتحة را را فتحة را قاف فتحة قا قاف فتحة قا رقا رقا با فتحة با با فتحة با رقبة رقبة تا دبل كسرة بعد كسرة رقبة رقبة وقفا وقفا رقبة. رقبة Now repeat yourself. با را فتحة را صاد فتحة صا Where is your mind? قاف فتحة قا رقا با فتحة با با فتحة با تا دبل كسرة رقبة وقفا رقبة Repeat again. Don't forget. Repeat. را فتحة را صاد فتحة I صا say you so many times. It's not sword. Sword is like this. Look at there. Oh, so it's like this. What's this? قاف فتحة قا Join them. رقا Then read this. با فتحة با Join these three letters. رقبة Now read this last letter. بعد بكسرة Now رقبة وقفا رقا وقفا وقفا رقا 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 وقفا رقبة رقبة وقفا وقفا رقبة. رقبة. Are we gonna learn a new one today? Repeat again this one. را فتحة را صاد فتحة I صاد say you, Samia, where is your mind? Where is sword? قاف فتحة قا رقصة Raqabs. Look at the first letter. را Read. فتحة را Then صاد فتحة it's صاد not sword. Listen. Ra fatha ra. را فتحة را Qaf fatha qa. قاف فتحة قا Raqa. رقا Ba fatha ba. با فتحة با Ba fatha ba. با فتحة با Raqaba. رقبة Ta double kasratin. بعد كسرة Raqabatin. رقبة Waqfan. وقفا Raqabah. رقبة. I will listen for you on Monday. You should practice it till here. Okay? Now join the... Who will join now? Mesa. Okay. Assalamu alaikum. Bye. Walaikum salam. Bye.